السلام عليكم متتبعي منوعات دياموندا. اليوم غنقدم لكم السوسيس بالشعريه الصينية، نتمنى تعجبكم، جربوها. عندنا حبه ديال البصله مقطعه بحال هكا، عندنا فلفله حتى هي مقطعه بحال هكا، عندنا خيزوه الا كانت كبيرة او جوج صغار. الاقامة عندنا البزار والملح والبودره الثوم والزعيتره حتى الاخر، كتبقى حتى الاخر عاد كنديروها. عندنا جوج حبات ديال المطيشه، وعندنا جوج كروات ديال ال vermicelle ديال الروز، دوك الكاريين اللي كيكونوا كاريين، جوج او جوج ونص ولا ثلاثة فحال فحال. وعندنا 500 غرام ديال السوسيس، وعندنا زيت العود. هادو هما المقادير. بسم الله. نديرو زيت العود، شوية ديال زيت العود، نديرو البصيله، نبداو بها هي الاولى نطيحوها حيت هي اللي كتهز شوية الطياب، عاد نبقاو نزيدو على هاد. عندنا البصله نطيحوها شوية هي الاولى باش حيت شوية هي كتهز الطياب على الاخرين. شوية نزيدو على خيزو، ملي تسوطيوها واحد شوية نزيدو على خيزو. بدينا بالبصله هي الاولى ومن بعد زدنا خيزو حيت هو كيهز الطياب شوية، ولكن الفلفله كنخليوها حتى الاخر حيت ما كتهزش الطياب. دابا غنساويها واحد شوية حتى طيح مزيان، عاد نغطيها. وعاد نرجعو ان شاء الله ملي طيب شوية نرجعو لها. ملي حسينا بها طابت شوية غادي نزيدو عليها دابا الفلفله ونزيدو التوابل. كيف قلنا الملح، البزار، الزعتره، الثومه بودره. عاد نغطيو عليها شوية ونخليوها طيب شوية. عاد صافي من بعد ما تسوطات سوطينا الخضيره غنزيد شوية ديال الماء ونزيد ال vermicelle. ونغطيها ونخليها شوية. في نفس الوقت غنشعل على صافي غادي نقليو، نخليوه يتقلى وفي نفس الوقت كطيب هادي باش يوجدوا لنا بجوج قد. صافي ها هي وجدت لنا الخضيره وال vermicelle وها السوسيس حتى هو قليناه. كناخذ داك ليدام اللي تيطيح من السوسيس كنخلطو حتى هو مع هاد ال vermicelle، كيعطي فيه واحد المذاق زوين. وبالنسبة للمنسمات كل واحد ينسم بالحاجة اللي كتعجبو، الزعتره، اليازير، الزعتر، دوك المنسمات اللي كيتباعوا، اي حاجة كتجي زوينة اللي كتعجبو شي حاجة هكا وهي كتجي لذيذة وزوينه هاد الاكلة وخفيفة دغيا توجد. نتلاقاو في التقديم ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي اللي حصلنا عليه. كنتمنى تعجبكم، راه كتوجد دغيا وفي نفس الوقت لذيذة وزوينه.